الإخوان، حياكم الله وأسعد الله صباحكم من مدينة طنجة، وبالضبط من كورنيش طنجة. اليوم فكرت ندير لي واحد la vidéo بالنسبة للناس اللي كانوا عايشين في طنجة، ومشاو ظروف، يعني ظروف العمل في دول أخرى ولا في مدن أخرى، بالإضافة للناس اللي يقدروا يجيو لطنجة. غادي ندوز على le grand boulevard، يعني البولفار، يعني البوليفار كما كيتسمى هنا في طنجة. غندوز وغادي نطلع على هاد البولفار. الناس غادي يتذكروا بزاف ديال الحويجات بالنسبة للمقاهي اللي كانوا كيجلسوا فيهم ولا هذا. Donc الان حنا في البداية ديال البولفار من الجهة التحتانيه، وغادي نطلعوا جهة جامع محمد الخامس. هذه place des Nations، يعني ساحة الامم. هذه ساحة الامم اللي كيتنظموا فيها بعض اللقاءات وبعض، يعني كيكون شي احتفال كيخرجوا هنا الناس في سميتو. Donc هذا هو البولفار. هنا كاين هاد القهيوات هادو، ما كاينش شي واحد غيكون داز من هنا وسبق له جلس في هاد القهيوات هادو، ها حنا نفكروه فيهم. Donc هاد البولفار هذا هو الشارع الرئيسي ديال طنجة، هذا هو الشارع الرئيسي ديال طنجة. اليوم استغلينا نيت هاد الفرصة ديال الحد. هادي واحد القهوة هنا كانت قديمة هنايا، دابا راه سداس اللي حدا la Grande Poste. اللي حدا la Grande Poste. وهاد la Grande Poste بزاف ديال الناس اللي غادي يتفكروا هاد المصطلح ديال la Grande Poste وغادي يقولوا لي شكرا. Donc la Grande Poste هي هادي la Grande Poste، وفي l'autre côté كاينه la Grande Poste. Donc الناس اللي شحال هادي ما جاو لطنجة غيشوفوا هاد la vidéo هادي، غادي يعجبهم الحال. انا متاكد انه غيعجبهم الحال. انا هاد القهيوات هادو هنايا، هذا القهيوات اللي كاينين هنا. وهنا دار واحد المول كبير، المول كبير دار هنا في طنجة اللي هو هذا، عبارة عن عمارات، وكاين parking sous-sol، وكاين des terrasses pour les cafés. Donc هذا هو البولفار. دابا الان غنوصلوا لواحد البلاصة اللي مشهورة بزاف في طنجه، هي سور المعكازين. ما عرفتش علاش قالوا ليها سور المعكازين، انا ما عرفاش علاش، ولكن انا ما كنظن يعني الناس اللي ما كانوش كيخدموا كيجيو كيقيلوا جالسين تما ولا شي حاجة، داكشي علاش سماوها سور المعكازين. ها واحد القهوة هادي متروبول، هاد القهوة هادي متروبول. وهادي زاكورة، هادي اللي زاكورة اللي en face معاها كاينه هنا زاكورة. وبعدين هنا كاين le respect ديال الاحترام ديال الراجلين، وهذا هو سور المعكازين، هو هذا بالضبط، معروف بالمدافع ديالو. هو هذا. Donc هنا في الشمال واحد الظاهرة كبيرة مزيانة بزاف، هو احترام الراجلين. يعني بعض المدن كنتمناو من أصحاب السيارات وداكشي يبقاو يحترموا الناس الراجلين اللي يكونوا قاطعين في chemin piéton، يكونوا كيحترموا. هذه ال consulat de France، يعني القنصلية ديال فرنسا هي هذه. وهنا هذا الشارع هذا كان شارع المكسيك. يا سلام يا سلام على طنجة. دابا وصلنا للتقاطع ما بين الداوليز والشارع اللي كيخرج شارع فاس، شارع المكسيك plutôt. وهذه راس المصلى، هذه راس المصلى. راس المصلى اللي قريبة من واحد المسجد اللي هو تاريخي، مسجد محمد الخامس رحمه الله. وهذاك اللي كيبان لينا ليه هو جامع محمد الخامس. هاد الشارع هذا اللي بقى على اليمين هو اللي كيمشي للمرشان، كيطلع المرشان. يعني كاين تما كان واحد الملعب قديم ديال اتحاد طنجة، وداك الملعب دابا ولا عبارة عن ملاعب رياضية للأطفال وحدائق وسميتو les espaces de jeux، يعني ديال الدراري الصغار. فشي نهار ان شاء الله نطلعوا لتما وغادي نوريه لكم. واللي جاي حداه واحد القهوة ديال القهوة الشهيرة التاريخية، هي قهوة ديال الحافة. شي نهار ان شاء الله نطلعوا لتما ونديروا شي فيديو من داك البلاصة حتى هو. donc هنا وقفنا شوية لان هنا كاين الطريق، هذه الطريق اللي كتهود لساحه ابريل، كتهبط للمدينة القديمة. حتى هي المدينة القديمة فيها ما يتشاف، ساحة 9 ابريل والسوق برا، كاين السوق برا وكاين السوق الداخل. ان شاء الله دابا نديرو شي فيديو على هاد البلايص هادو. donc على بركة الله ننطلق. donc كما كتشوفوا داكشي في غاية في الروعة. وهذا هو المسجد ديال محمد الخامس، المسجد اللي عنده تاريخ كبير في مدينة طنجة. وهنا من هنا كنهبطوا لواحد البلاصة اللي هي سميتها الدرادب. إلا درنا على اليمين كنهبطوا للدرادب، هاد الحي سميتو الدرادب، هو هذا الطريق كتهبط ليه، هذا هو الدرادب. وحنا غنكملو نيشان، bien sûr غنكملو نيشان وتنمشيو للقنصلية ديال هادي، القنصلية ديال l'Espagne، consulat d'Espagne اللي هي هادي، باش الناس شي حد ما تيعرفهاش ولا شي حاجة وبغى يجي يشوفها، بغى يجي يقضي المصالح ديالو هنايا، هي هادي القنصلية ديال اسبانيا. donc هذا كان فيديو خفيف على مدينة طنجة، وخصيصا على البولفار، الناس اللي توحشوه شحال هادي ما شافوه. واش غنقول لكم، استودعكم الله الى امل اللقاء بكم في فيديو اخر. واللي شاف هذا الفيديو يبارطاجيه مع الاصدقاء ديالو، واللي ما مشاركش في القناة.